السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم فيديو جديد. شاركت معكم هذا الفيديو الطريق غادا للصويره ان شاء الله، الله يدينا على خير. مهم غادي نمشيو ندوزو تما واحد اليومين وخليكم معايا مع هاد المناظر الجميلة ما بين الجبال والخضوره والبحر في نفس الوقت. القهوة في الطريق في السفر سواء النهار ولا الليل دائما حاضرة ناضرة. هنا وصلنا لمدينة الصويرة، وصلنا في الليل واليوم نهار جديد وشاركت معكم الفطور ديالي. يا سلام، اللي جا للصويرة خاص ضروري ياكل هاد الخبزة بالعسل، يا سلام. صافي من بعد الفطور ضربت دورة هنايا خفيفة على الكورنيش، تمشيت شوية. صافي موراها مشينا انا والعشير ديالي نعيشوا هاد المغامرة الزوينة. الصراحة المناظر خطيرة وقلبك كيرتاح ما بين البحر والغابه والرمله، صراحة مغامرة زوينة. صافي مورا ما سالينا مشينا تلاقينا بالاصدقاء ديالنا، تغدينا مع بعضياتنا ومشينا دوزنا العشية زوينة في الصغار. صراحة الاجواء هنايا زوينة بزاف، والناس الصغيرة ديما ناشطين والاجواء زوينة والمدينة الصراحة زوينة بزاف. هنا انا واحد الصالحة بحالي كنتبرهش واحد شوية كنشط واحد شوية. صافي من بعد خدينا هاد الكريبه، هادي الصراحة واعرة واعرة واعرة، الا جيتي لمدينة الصويره جربيها غادي تعجبك، خطيرة. الا بغيتي تاخدي pause من الحياة اختي ما عليك غير مدينة الصويره، الصراحة واعرة وترتاحي فيها. هنا غيسالي نهاري وهنا غيسالي la vidéo ديالي، نتلاقاو في الفيديو الجاي. بسلام عليكم.